الحمد لوليه والصلاة والسلام على من لا نبي. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أخوتي الكرام، اليوم أنا حضرت في هذه المجموعة لتكلم قليلا في وقت. فلماذا أنا جئت في هذه المجموعة؟ جئت لزيارة الطلاب. الطلاب جاء في بيتك، ترك بيت، جاء في المدرسة ليتكلم، ليحفظ القرآن، ليحفظ القواعد، ليحفظ كل شيء في المدرسة. عندما جاء طالب في جديد في المدرسة هو لا يعرف شيئا، فلماذا؟ هو لا يستطيع أن يدرس. كيف يدرس؟ إنما هذا الرجل لا رأيته. عندما رجل جاء في مدرسة، الأستاذ ابدأ يا ولد ابدأ، هو يقول بسم الله الرحمن الرحيم. هذا عمل جديد. الذي جاء طالب العلم في المدرسة لطلب العلم، الله سبحانه وتعالى يرسل في دماغه في مخه أشياء مواد كثيرا. الحفاظ لا يستطيع بعض الوقت أن يحفظ القرآن جيدا الصبر، فكيف؟ هو يريد في مخه قوي لا يستعمل الجوال. الجوال مضر للطلاب. إنما طالب كل وقت درس فذهب إلى البيت بعد المغرب ويستعمل الجوال، هو لا يستطيع أن يقرأ القرآن بعد المغرب. أيضا هو يجلس يأخذ الجوال الأخي أمي ويستعمل الجوال، هو يشاهد الأفلام، يغني أشياء كثيرا. فكيف بعد اليوم عندما جاء في المدرسة هو لا يستطيع أن يدرس شيئا، الدماغ لا يستطيع أن يأخذ شيئا. فكيف؟ هو لا يستطيع، هو لا يتكلم، هو لا تقرار في بين أحد، إنما يريد شيئا، يأخذ شيئا في حياتك. لا يستعمل الجوال، خصوصا للطلاب. الطالب عندما رأى أشياء آخر، أشياء بعد مثل امرأة الفحشية والمغنية، أيضا مخه خرابه بعده. فالطلاب أنا أريد أن أتمنى هذا المجموعة، أنا جئت فقط بهذا الفيديو للطلاب، طالب علم لا يستطيع. فأنت ما أنت تريد يأخذ سين يحفظ القوي، مخك لا يستعمل الجوال. الجوال مضر للطالب الشارع العلمية. شكرا جزيلا وأجرا كبيرا.